السلام عليكم التلاميذ الاعزاء. اذا عندنا تمرين هنايا مهم جدا، التمارين ديال لي فونكسيون بريميتيف يعني الدوله الاصليه. دونك لاحظوا معايا عطيتكم فونكسيون هنايا شويه شي كومبليكي، ولكن فونكسيون اللي صعيب انك تلقى لها البريميتيف ديالها كبوحدها. الا عطيتك غير هاد لا فونكسيون قلت لك شيرشي اون بريميتيف دو اف، دونك راه ما غاتعرفش لان فيها شويه ديال الخدمه. دونك هنايا لاحظ معايا عطاتك مختلف الاسئله هنايا. montrer que f possède des primitives sur r privé de 1, déterminer a et b sachant que f de x peut se mettre sous la forme a plus b sur x moins 1 le tout au carré, trouver les primitives de f sur r privé de 1, déterminer une primitive de f notée grand F sur r privé de 1 qui vérifiait f de moins 1 est égal à 2. donc على بركه الله غادي نبداو السوليسيون ديالنا. كيف العاده غنخلي هاد ليكزيرسيس هنا مكتوب ونانتيغيسي غير هنايا ندير السوليسيون. دونك راه الامور واضحه. دونك سوليسيون دونك ديجا شفنا في الفيديوهات السابقه فوقاش اون فونكسيون ادمي دي فونكسيون بريميتيف. ديجا شفناها. دونك كتكون اون فونكسيون ادمي دي فونكسيون بريميتيف او بوسيد دي فونكسيون بريميتيف الا كانت على الاقل تكون كونتينيو، خاصها تكون ضروري كونتينيو. دونك هنا خصنا نبينو ان الاف راها كونتينيو. دونك on a donc f est une fonction rationnelle. Donc elle est continue sur son domaine de définition. إلا كانت راسيونيل ديجا شفناها في الدرس ديال لا كونتينيتي، عندنا شاك فونكسيون راسيونيل كتكون كونتينيو على سون دومين دو ديفينيسيون. اور نحددو لو دومين دو ديفينيسيون. شنو هو لو دومين دو ديفينيسيون؟ دونك عندنا اون فونكسيون راسيونيل ما فيهاش الغاسين كاري، فيها غير الكسر. دونك الكسر خصو يكون داك المقام خصو يخالف لنا زيرو. x moins 1 le taux au carré est différent de 0. Ça veut dire x au carré égale à différent appartient à r tel que le carré non nul c'est seulement si داك العدد اللي داخل الكاري هو اللي يكون non nul. Ça veut dire que هاد المجموعة هي معايا x appartient à r tel que x est différent de 1 وهذه هي r privé من واحد. دونك هذا هو السؤال الأول. يعني خصني نحدد الدومين دو ديفينيسيون. La fonction a continue à son domaine de définition. Donc f est continue sur R privé من واحد. Alors elle admet des fonctions primitives sur R privé من واحد. دونك الا كانت كونتينيو راه كتكون عندها لي فونكسيون بريميتيف. صافي فقط هادي شفنا واحد البروبوزيسيون ديجا في الكور فوقاش كتكون اون فونكسيون بوسيد دي فونكسيون بريميتيف الا كانت كونتينيو فقط. دونك ندوزو دابا السؤال الثاني. السؤال الثاني اكثر اهميه من الاول. دونك ديتيرميني ا اي بي تيل كو. دونك خصك تلقى جوج الاعداد بحيث ا و بي هادو سون دي ريال اعداد حقيقيه. A plus B sur x moins 1 le taux au carré هي f de x. دونك شنو غنديرو حنايا؟ غادي نحاولو نديرو لا ميثود ديدونتيفيكاسيون. ما معنى ليدونتيفيكاسيون؟ غادي نحاول هادي نوحد لها المقامات ونحاول نكتبها على هذا الشكل ونلقى شنو هو الا وشنو هي بي وشنو هي سي. يعني غادي ندير الايدونتيفيكاسيون. لاحظوا معايا هاد لا ميثود كيفاش. دونك دوزيامون on a f de x عندنا ديجا كتساوي a plus b sur x moins 1 le taux au carré. donc شنو غتولي f de x؟ لاحظ معايا غنوحد المقامات. ضرب هادي في هادي a فوا هادي راها ايدونتيتي روماركابل. دونك نكتبوها بعدا بلاتي على x moins 1 le taux au carré. ça veut dire يعني f de x شنو كتساوي؟ هنا غنشر يعني a facteur de x au carré ايدونتيتي روماركابل plus 1 plus b sur x moins 1 le taux au carré. يعني f de x شنو هي؟ غنشر يعني ax carré moins 2ax plus a plus b divisé par x moins 1 le taux au carré.
دابا غادي ندير ليدونتيفيكاسيون. معنى ليدونتيفيكاسيون لاحظ معايا المقام هو المقام، هذه هي الاف دو اكس ديالي، وهذه يعني بحال عندي جوج ديال لي زيكسبريسيون ديال اف. هذه هي ليكسبريسيون الاولى، ليكسبريسيون برينسيبال، وهذه ليكسبريسيون اللي خرجت اترافيغ هذا السؤال هذا. دونك لاحظ معايا مزيان، المقام راه هو المقام، عندنا اكس موان 1 كاري، هنا اكس موان 1 كاري، هنا عندنا بولينوم دو دوغري 2، وحتى هنايا عندنا بولينوم دو دوغري 2. جوج ديال لي بولينوم كيكونوا متساويين الا كان عندهم ميم دوغري وميم كويفيسيون. دونك لي كويفيسيون ديالهم ميم على لي كويفيسيون، يعني فاش نضربوا هنا اكس كاري ونشوفوا هنا فاش مضروبه اكس كاري، فاش مضروبه هنا اكس ونشوف هنا فاش مضروبه اكس، وهنا شكون الكونستانت اللي ما فيه لا اكس لا والو، وهنا شكون الكونستانت. دونك اعتمادا على النظره لاحظ معايا شنو كيبان لي. دو لاحظ معايا شنو غيبان لي، ان عندي واحد باغ ايدونتيفيكاسيون شنو غتجينا، الكويفيسيون د اكس كاري هو واحد، دونك الكويفيسيون د اكس كاري هنا هو ا ايكال 1. الكويفيسيون ديال اكس هو هنا موان 2 وهنايا الكويفيسيون ديال اكس هو موان 2. هنا الكويفيسيون اللي بقى بوحدو، دونك هنايا هنا العدد اللي بقى بوحدو هو ا بلس بي، والعدد هنا اللي بقى بوحدو هو 4. يعني علاش غنحصل هنا راه هذه هي بحال هذه، هنا ا كتساوي واحد وهنايا حتى ا تعطينا واحد، لان نقسم ندي ناقي جوج ليه، ناقي جوج على ناقي جوج هي واحد، يعني ديجا ا راه كتساوي واحد. وإلا كانت ا كتساوي واحد يعني بي شنو غتساوي لك 4 ناقص واحد، الناس دير ا لهيه، يعني 4 ناقص واحد يعني كتساوي 3. دونك ا ايكال 1 و بي ايكال 3. دونك هذا هو السؤال الاول. من بعد قالك تروفي لي بريميتيف دو اف. دونك نقلب نمسح هذه، دونك راه باينه باين السؤال، نتوما قيدوا عندكم ليكزيرسيس باش تعقلوا عليه. دونك السؤال هو تروفي لي بريميتيف اللي بقى، دونك نمسح هذه الفوقانيه ونخلي هذوك الاسئله اللي بقاو. دابا باش نلقى لي بريميتيف لاحظ معايا، دونك خصني نعتمد على هاد ليكسبريسيون. دونك قلنا اف دو اكس راه هي شحال لقيت ا لقيتها هي واحد، يعني واحد زائد 3 على اكس موان 1 كاري، هذه هي اف دو اكس ديالي. صافي عاد تروفي لي بريميتيف تيلك. دابا هذا السؤال الثالث غنقلب على لي بريميتيف اون جينيرال، هادشي راه كيلكو سوا اكس ار بريفي من واحد. فوالا دونك شنو هي البريميتيف ديال واحد؟ ديجا شفنا في الكور البريميتيف ديال الفا هي الفا اكس، وهذه راها كتكتب على شكل موان او بريم على او كاري. فاش كتكون عندي موان او بريم على او كاري البريميتيف ديالها هي 1 سور او، ديجا شفناها بلوس كونستانت. يعني هذه خصك تقلب لها على البريميتيف ديال الثانيه، الاو ديالي هي اكس موان 1، اكس موان 1 هي الاو. دونك الا كانت او هي اكس موان 1 الديريفي ديالها غتكون هي اكس موان 1 بريم، يعني هي واحد. دونك غنكرازي 3. لاحظ معايا شنو غندير، دونك اف دو اكس راه كتكتب على شكل 1 بلس 3 فوا هذه الديريفي ديالها هي واحد، دونك بحال راها الفوق ها اكس موان 1 بريم على اكس موان 1 لو طو او كاري. هادشي كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ار بريفي دو 1. فوالا دونك هادو هما اللي عندي. دونك حنا قلنا البريميتيف ديال هذه هنا ما كاينش واحد الموان، يعني نخلق واحد الموان هنايا، كندير نخلق الموان. دونك هنا غندير هكا، غندير هذه موان يعني مضروبه في موان، موان خلقتها برا ونديرها هنا برا على ما درت والو. دونك لاحظ معايا غنكمل. دونك ملي كتخلق هاد لا فورم يمكن لك دابا تلقى بريميتيف بطريقه سهله. دو اف دو اكس ايكال، شفنا ديجا الا كانت بريميتيف بوتيت اف بوتي جي كدير كغون اف كغون جي، يعني الا كانت عندك اف بلس جي بغيتي تقلبها على البريميتيف كدير هي اف بلس جي، يعني البريميتيف ديال اف والبريميتيف ديال جي، ولكن هذه ما صالحاش في الضرب، ضرب القسمه لا. دونك هنايا البريميتيف، دونك شنو هي البريميتيف؟ دو اف دو اكس ايكال، دونك البريميتيف ديال واحد هي اكس، هذه تبقى موان 3 كما هي، وهذه موان او بريم على او كاري. قلنا موان او بريم على او كاري هي 1 سور او، يعني غتولي هي واحد على او اكس موان 1 بلس اون كونستانت. فوالا يعني اف دو اكس، دونك اف دو اكس شنو هي؟ هي اكس موان 3 على اكس موان 1 بلس سي كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ار بريفي من واحد افيك سي اون كونستانت دون ار. فوالا هذا هو ديال البريميتيف ديالي. دابا قال لك شيرشي اون بريميتيف تيل كو اف دو موان 1 ايكال 2، يعني بحال كتقلب على داك الكونستانت شحال كتساوي.
دونك غادي نقلب على الكونستانت شنو هي. اون نكتبوا بعدا البريميتيف ديالنا اف دو اكس عندنا هي اكس موان 3 على اكس موان 1 بلس اون كونستانت. اف دو موان 1 عندنا هي 2 دابخي السؤال. اف دو موان 1 هي 2. اف دو موان 1 اف دو موان 1 égal à 2 si seulement si. غتجي هنا تعوض موان 1. دونك موان 1 موان 3 sur moins 1 moins 1 plus c هذه égal à 2. يعني ماشي هابط كتخدم فيها. دونك هنا 3 وهذه على موان 2 مع الموان. دونك موان 1 موان 3 على موان 2 plus c égal à 2. يعني شنو غتبقى لك؟ دونك هنا تولي لك موان 1 موان مع الموان هي بلس 3 دومي بلس c égal à 2. تدي كلشي لهي تخلي السي بوحدها هنا. دي هادي لهي 2 plus 1 moins 3 demi. Ça veut dire que c égal هي 3 moins 3 demi. يعني السي ديالي شحال كتساوي واحد المقامات 6 ناقص 3 هي 3 على 2. صافي لقيت الكونستانت ديالي دو اف دو اكس اللي كنشيرشي عليها شنو هي. هي هاد ليكسبرسيون يعني اكس موان 3 سور اكس موان 1 بلس الكونستانت ديالي يعني بلس 3 دومي. وهذه هي الفونكسيون اللي كنقلب عليها. سي تري سامبل. دونك حتى الاسئله ديال هاد البريميتيف راه ساهلين بزاف ما فيهمش كاع مشكل. اسئله يعني سامبل ما مباشره كتجاوب عليهم. عندك الطابلو ديال لي بريميتيف كتضبطو مزيان وكتجاوب بطريقه سلسه ما فيهاش مشكل كاع نهائيا. اذا نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان في هذا الفيديو هذا وعاودوا هذا التمرين هذا مزيان لان تمرين مهم بزاف. نتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.